هي حسابك شي عم يزن هي كانت بس حاطة نفس الصورة اللي عندك، تذكريها، ما بدي أقول وين، بس انتي تعرفي وين يعني ليكي صح. هون حاطة نفسها كمان على فيديو، أنا شفت الفيديو هون كنت عم قلب على التيك توك فطلعت لي الصورة فكرتها انتي. ما هي يا حلو صباح يا حلو طل يا حلو صباح نهارنا فل. في كمان إلها في شفت أنا كل فيديوهاتها عشانها هي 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 طلعت لي. كسرة الخاطر لما بتيجي من الناس اللي احنا وثقنا فيهم وسلمنا لهم مفاتيح قلوبنا بتبقى صعبة، صعبة لدرجة انها ما بتتنسيش. كسرة الخاطر لما بتيجي من الناس اللي احنا وثقنا فيهم. أو هي فهمتي، فكروا حساب انت عاملة حساب، هي باين عليها فلسطينية، بعدين عرفت انه مو انتي، بس حبيت اصور لك وابعث لك انه انا ماني ناسيك يا ابتسام وحبيبة قلبي، انه انا والله انا عم دور عليكي بكل مكان، ابحث عنك بكل مكان ماني لاقيكي، واتمنى انه تحكي معي لو دقيقة واحدة، ايه عشان اطمن عليكي. وين ما بدك احكي معي، على اي مكان بدك احكي معي، بس دقيقة واحدة.